عام 2045 يقال إن الأرض راح تخرب وما حنقدر نصلحها، وما تصير الأرض غير قابلة للعيش فيها. هذا كله عشان الناس تستهلك بلاستيك، تستهلك بترول، من لوثات البيئة ما أحتاج أتكلم عنها كتير. بس أنا اللي بقوله هو اليوم إنه في أشياء إحنا كبني آدمين طبيعيين نقدر نسويها، أشياء بسيطة ممكن تغير كل شيء. أول شيء ممكن نبطل ناخد بلاستيك، نبدأ نقول لا للبلاستيك. إعادة التدوير شيء مهم. كيف نقول لا للبلاستيك؟ نبطل ناخد أكياس بلاستيك من السوبر ماركت، نبدأ نجيب الأكياس القماش حقتنا إحنا. نبطل ناخد العلب البلاستيك، نجيب العلب حقتنا. basically نبطل ناخد أشياء كتير نقدر نرميها على طول، ونبدأ نستبدلها بأشياء تستخدم كذا مرة. كده حيتقلل الاستهلاك. طبعا في شيء اسمه The Great Pacific Garbage. إيش يعني؟ الزبالة العظيمة في المحيط الهادي. هذه زبالة اتكتلت مع بعض وتجمعت مع بعض إلين ما صارت 2 مليون كيلومتر مربع، مساحة السعودية. طبعا هذه الزبايل قتلت كل الحيوانات اللي كانت عايشة هناك، كل الأشياء. بس في شيء تاني الناس ما يعرفون لما إن الواحد يتكلم عن البلاستيك، هو إنه طبعا إحنا كلنا نعرف إنه البلاستيك ما يتحلل، بس إيش اللي يصير فيه؟ الشمس تكسره إلى ما يصير حبات صغيرة نسميها مايكرو بلاستكس. هذه تصير مرة صغيرة، تقوم الحيوانات تاكلها وهي ما تدري. طبعا تطلع فوق في الحيوانات والحيوانات والحيوانات لما توصل لنا إحنا. دحين يقولك إنه معظم الناس فيهم، ما حفتي بس يعني ماني فاكرة بالضبط كم النسبة، بس إنه فيهم نسبة معينة من البلاستيك جوة بطنهم، هي دي اللي بتسممهم، هي دي اللي تسبب أشياء زي الحبوب، زي الأمراض زي أمراض المعدة، أشياء كتير. متوقع إنه بعد 50 سنة من دحين جزئية كبيرة من الأرض راح تغرق تحت الموية، منها جدة حتغرق. مرة سهل إنها تغرق لأنها في نفس مستوى البحر. الواحد يقدر يستخدم سيارات كهربائية، يقدروا يستخدموا أشياء كتير. أنا راح أسوي لينك لفيديوهات أنا أحس إنها مفيدة للي حابب يتعلم أكتر عن الموضوع. بس أنا أكتر شيء يهمني اليوم إنه في شيء اسمه بلاستيك فري أو زيرو ويست موفمنت. هذا معناته إنه الواحد يحاول يقلل من استهلاكه للبلاستيك والأشياء اللي تنرمي والزبايل، يعني بقدر قدر ممكن عشان يقلل أثره في تخريب الأرض. ناس كثيرة ما يعرفوا ده الشيء، بس المحلات زي زارا، زي برشيكا، زي ستارس باريس، هذه المحلات الملابس اللي تعتبر رخيصة بس ما هي مرة رخيصة، هذه كلها شيء اسمه فاست فاشن. هذه الصناعات يقول لك هي تاني أكبر صناعة مضرة للبيئة بعد البترول، يعني شيء تقريبا زي البترول في التلوث حقه. المشكلة هي إنه الناس بتشتري أكثر من ما هم بيستخدموا، وطبعا هذا يسبب كيماويات تخش في صنع الملابس. في بترول ينحرق عشان يركب السفينة عشان يوصل لحد عندنا، بعدين بترول زيادة ينحرق عشان كهرباء، عشان المحل، أشياء كتير. ففي الأخير بيترمى في الدولاب والناس ما بتلبس 3-4 ملابسها. ولا حد يقول إنه هي بس قارورة واحدة، هي بس مصاصة واحدة. هي أنت تقدر تسوي أشياء جدا بسيطة، هي دي اللي راح تفرق. لو أنا سويتها، لو أنتوا سويتوها، لو العيلة كلها سوتها، لو عوائلكم سوتها، يصير شيء جماعي كده نسوي فرق مع بعض. الواحد ممكن يبطل يشرب من كاسات البلاستيك في الشغل أو في الجامعة، ويبدأ يستخدم القوارير اللي تتملى وتتفضى تاني، القزاز والأشياء دي. الحين في شيء اللي هو الموس الحديد اللي كانوا يستخدموه قبل 100 سنة، بس هو أفضل 1000 مرة من البلاستيك، لأنه مع البلاستيك تستخدمه مرة واحدة
بعدين يخرب ترميه في الزبالة، بعدين تضطر تستخدم واحد تاني مع كل مرة تبي تحلقي. فهذا الحديد لا، انتي بس تفكيه تغسليه بعدين ترجعي تستخدميه تاني، ويفضل حاد فترة طويلة، ومو حاد لدرجة انه يقطع نفسك يعني. هي بسيطة، ما هي صعبة دي الدرجة. طبعا فرش الأسنان البلاستيك تتبدل بفرش أسنان خشب. فرش الشعر برضو نفس الشيء. وفي أشياء كثيرة تانية بس للأسف غير متوفرة في السعودية، بس يوم من الأيام إن شاء الله أنا اللي حتأكد إنها تتوفر هنا إن شاء الله. كلنا بنغير شيء، بنغير العالم مع بعض. طبعا لايك، شير، سبسكرايب، ريتويت. أنزل فيديوهات مرة بالعربي، مرة بالإنجليزي، مرة بالإسباني، معظمهم فيها السبتايتلز، فخليكم معي على الخط.